أعزائي المشاهدين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إلى حلقة جديدة من برنامج يوميات المقاومة. رحبوا معي أعزائي المشاهدين بالمستشار الاقتصادي والناشط السياسي الأستاذ محسن الحامد. أهلا وسهلا ومرحبا بك سعادة المستشار. الله يحييك. في البداية سيدي الكريم، حبذا لو نبدأ من محور عدن. نبدأ الحديث حول عملية تأهيل عدن وإعادة الإعمار في عدن وعملية إعادة وتنشيط عصب الحياة الاقتصادية في العاصمة عدن بعد الدمار الذي حل فيها. أولا بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أشكر قناة عدن الفضائية اللي اتاحت لنا الفرصة، وأشكر كل القائمين عليها، وأشكر كل من يتابعنا الآن على الهواء. بخصوص عدن يا أخي الكريم، يا عدن ولله الحمد إنها يعني تخلصت من أكبر وباء كان فيها عدن، ولله الحمد. يعني الآن عدن يعني باتت شبه آمنة، لن نقول آمنة 100%، ولكنها شبه آمنة. ولكن إن شاء الله بقدرة الله تعالى، بفضل الأيادي الطيبة في عدن، الشباب المخلص الوطن، إن شاء الله بتكون آمنة بإذن الله تعالى. ولكن عادة في كل البلدان العالم اللي تحصل فيها حروب أو تحصل فيها يعني مثل هذه، وخصوصا المدن، وأنت تعرف والأخوان جميعا يعرفون وكل أن عدن كانت حقيقة لم تكن في يوم من الأيام بلد صراع ولا قتل، لا والله كانت عدن بلد آمنة، وشعبها شعب مثقف، وشعب يحب الحياة ويحب التقدم. مدينة اقتصادية، مدينة استراتيجية، لها سمعة عالمية من قديم، وما كنا نحب أنها توصل إلى هذه المرحلة حقيقة، ولكن قدر الله ما شاء فعل. وأي أمور مثل هذه تحتاج إلى علاج. أولا المرض الذي كان فيها كان مرض يعني شديد الألم، واستطاعوا لله الحمد أن ينتزع هذا المرض وأن يستأصل ولله الحمد. ولكن المرض له جذور وله أعراض، ولا بد أن احنا لا ننزعج. أنا أقولها للجميع، لا ننزعج من الأعراض اللي تجي من هنا ومن هنا ومن هناك، وهذا يحصل هنا. هذه شيء طبيعي، شيء طبيعي جدا، ولكن الحمد لله أساس المرض انتزع. الآن عندنا يعني حاجة بسيطة اللي هي كيف نعمل وقاية بعد المرض، كيف نعمل العلاج، الضمادات والأشياء زي هذه. ولله الحمد هذه قريب بإذن الله، وأنا يعني متأكد بإذن الله أنها ستزول، وأن سترجع عدن آمنة بإذن الله، وكل الجنوب إن شاء الله يعني بتعود بإذن الله. أما بخصوص يا أخي الكريم ما أشرت إليه، الاقتصاد وموضوع الاقتصادي، حقيقة أي إنسان مستثمر، سواء كان يمني أو كان جنوبي أو كان أجنبي أو من كان يكون، يريد أولا الأمن والأمان. دائما المستثمر يريد الأمن والأمان، ودائما المستثمر يقيس الجدوى الاقتصادية لاستثماره. الجدوى الاقتصادية للاستثمار في عدن رائعة مرتفعة جدا، أنا أقولها وعلى الهواء الآن والكل يسمع إنها رائعة جدا جدا. يعني عدن زي ما كنا تحدثنا إنها الآن يعني الذي هدم في عدن ولا أكثر من 10 مليار دولار أو أكثر، يعني هذا الذي أتلف، فما بالك بما هو الذي نريد التطور اللي هو أكثر. يعني لأنه يعني ما كنا راضين على الوضع اللي كان موجود أول، ما كان هو يعني آخر هدفنا، لا بالعكس إحنا يعني ندور إلى أكثر. فأنا أقول لك يا حتتضاعف أكثر من 10 مليار دولار، ولا 20 ولا 30 يمكن ولا 50 مليار دولار، ويمكن توصل إلى 100 مليار دولار إذا طورنا عدن ووصلناها إلى المدن التي هي في مستواها. احنا لا نقول نحن نريد أن نكون مثل دبي من بكرة، لا طبعا، ولكن المدن اللي هي بمستواها الآن يعني. فأنا أقول هنا من خلال هذا أن الاستثمار في عدن رائع جدا، ويعني ولكن الاستثمار قبل أن يأتي الاستثمار إلى عدن، في هناك أمور يجب أن تحل في عدن، اللي هو الأمور الأمنية. يجب على الدولة أن تهتم في عدن
أمنيا، وأن تكون هناك رقابة شديدة جدا على كل مداخل ومخارج عدن، تكون فيها اهتمام كامل في عدن عندما يستتب الأمن في عدن. وهذا حقيقة بإذن الله سيتم بإذن الله. يعني ولكن أنا قلت المستثمرين يريدون الأمن والأمان، يريدون الأمن والأمان. هناك المستثمرين اللي من أصول يمنية جنوبية بالأصح، هم لله الحمد كثرة، وينتظرون هذه اللحظة أن يستثمروا في بلادهم الأم. طيب، موضوع الاستثمار هذا سنفتحه أنا وإياك بمحور أوسع من كذا، لكن الحين كبناء تحتية، نعم، وكمستلزمات أساسية للحياة للإنسان، كقطاع الكهرباء، كقطاع الصحة، كقطاع الاتصالات، كقطاع المواصلات، كقطاع الطرقات، الموانئ، المطارات، أين تكمن الأولوية لإعادة تأهيل المدينة؟ شوف، البنية التحتية هي زي ما تفضلت أنت، هي الكهرباء، التعليم، الصحة، الأمور هذه هي من أهم، الطرق هي من أهم. ولكن هناك في أولويات. الأولوية تكمن أولا في الصحة والتعليم، الصحة والتعليم، لأن هذه شريان الناس اللي موجودين هناك، الصحة والتعليم. وبعدين الكهرباء هي أيضا مهمة، لأن نحن الحين طالعين من حرب. شوف أنا أقول لك حاجة واحدة، هي كلها مهمة، كلها مهمة، لا تستطيع أن تحط هذا أولى من هذا وهذا. الكهرباء، الناس بدون كهرباء ما تقدر تعيش، الناس بدون ماء ما تقدر تعيش، وخصوصا في المدن الحارة. الناس بدون يعني تعليم أيضا، احنا نريد أن نتطور، نريد أن نوصل إلى الناس اللي يعني وصلوا إليها من العلم. المستشفيات، العلاج أيضا مهم جدا. الآن عندنا، الآن أنا سمعت أن في عدن الآن انتشر مرض الرمد، يمكن سمعتوا عنه قبل كم يوم. هذا مرض الرمد هذا قد انتهى من زمان، يعني قد منسي يعني خلاص، قد انقرض ويرجع من جديد يعني. فهذه الأشياء يعني كلها مهمة جدا. الصحة أولوية، الكهرباء، الماء، التعليم، ومن بعدها الطرق حقيقة، واللي كلها هي الطرق من شر الحاجة. أما بالنسبة للمواني والهذه، هي الحمد لله المواني لا زالت سليمة ولله الحمد، تحتاج إلى صيانات بسيطة. مطار عدن إن شاء الله سوف يتطور، لكن أهم شيء الآن هو الكهرباء. الكهرباء ليس في عدن فحسب، الكهرباء في جميع المناطق، الكل يشكي الكهرباء. على ذكر وصلنا إلى محور الكهرباء، ينضم إلينا عبر الهاتف الأستاذ مجيب الشعيبي، مدير كهرباء العاصمة عدن. مرحبا بك أستاذ مجيب. أهلا وسهلا. مرحبا. مرحبا بك، مساك الله بالخير. سيدي الكريم، نريدك أن تطلعنا على الوضع والضرر الذي حل بالقطاع الكهربائي في العاصمة عدن. طبعا الضرر كان كبير في الشبكة الكهربائية وفي مكوناتها، وطبعا الشبكة في عدن هي متهالكة من قبل، ولكن الحرب يعني دمرت كل ما هو كان موجود. تم الحاق الضرر الكبير في كل المديريات، خاصة خرمكسر وكريتر والمعلة والكواهي ودار سعد وراس عمران، ولا زالت تم إعادة التيار الكهربائي لهذه المديريات، ولا زالت بعض الأحياء من هذه المديريات لم تعد الكهرباء إلى حتى اليوم، نظرا لنقص المواد وشحة الإمكانيات، نظرا لتعرض مخازن المؤسسة إلى الاحتراق التي كانت توجد بها المواد. بالإضافة إلى تم احتراق محطتين رئيسيتين كاملة، محطة شيناز، هذه المحطة التي تقوم بتغذية التيار الكهربائي لمديرية خرمكسر وكريتر والمعلة والكواي انتهت، وتم إعادة التيار هذه المديريات بشكل مؤقت وغير فني، ولكن الضرورة والواجب الإنساني حتم علينا وتحت الضغط حتم علينا اتخاذ هذه الإجراءات لإعادة التيار لهذه المديريات. كما تم احتراق يعني محطة حقيف، وهناك محاولات كانت عادها وصلت يعني ضمن البرنامج الاستثماري، سيتم تركيبها في مديرية دار سعد لاستيعاب الأحمال، ولكن احترقت أيضا. نعم سيدي الكريم، ما هي الجهود المبذولة من ناحيتكم بخصوص إعادة إيصال التيار الكهربائي إلى جميع نواحي المحافظة أو العاصمة عدن؟ طبعا هناك جهود مبذولة، يعني الشكر والتحية لكل المهندسين والفنيين الذين يشتغلون في هذه الظروف، يبذلون جهود كبيرة منذ الصباح الباكر
ولإعادة التيار طبعا مديرية كريتر 95% تم إعادة التيار، المعلى 90%، فور مستر 80، وكذلك التواي 75% تم إعادة التيار، وإن شاء الله سيعاد التيار لكافة الأحياء خلال ال10 الأيام القادمة إن شاء الله إذا توفرت المواد طبعا. نعم، خططكم المستقبلية سيدي الكريم لتطوير القطاع الكهربائي، لأنه عدن حتى من قبل فترة الحرب والناس يشكون من انقطاع التيار الكهربائي، وأنت تعرف طبيعة الأجواء في العاصمة عدن، فهل من حل جذري لهذه المعضلة؟ طبعا يجب أن يكون هناك حل جذري، حل عاجلا يعني لمواجهة صيف 2016 و17، وحل هذا نعتبره نحن عاجل وحل استراتيجي لمحافظة عدن والمحافظات المجاورة لها. تقدمنا بمصفوفات إصلاحات ورؤية واضحة لمعالجة انقطاع التيار الكهربائي، وتقدمنا بالأخ محافظ المحافظة والتي بدأ مشكورا يعني قام برفع مذكرة فخامة الأخ رئيس الجمهورية، والتي تتمثل في استكمال مشروع 150 ميجا التي قد تم إنزال مناقصة دولية وتم إقرارها من قبل لجنة المناقصات، وبقي تمويل هذا المشروع، وكذلك إعادة صيانة محطة الحصوة والمنصورة التي يكون رفع جاهزية التوليد، بالإضافة إلى 200 ميجا، وهذا الحلول السريعة والعاجلة لمواجهة 2016-2017. ولكن أيضا تقدمنا ببناء محطة 1000 ميجا، وهذا مشروع استراتيجي سيخدم محافظة عدن حتى 2025 بناء على دراسة شركة كيتشنر الألمانية التي أعدتها في الفترة السابقة، وكذلك إعادة تأهيل شبكات خطوط النقل وشبكات التوزيع في عدن من قبل هذه الشركة التي أعدتها في الفترة السابقة، والتي كانت يجب أن تدخل في 2015، ونظرا لعدم توفير التمويل لم تدخل ولم يتم العمل هذا، وهي بكلفة تقديرية 311 مليون دولار تقريبا. وهناك مشروع من ضمن هذه الكلفة بتمويل من الصندوق الكويتي قد تم إجراءات في الفترة السابقة، وتبقى المصادقة من قبل مجلس النواب ب 64 مليون دولار، وهو يتمثل بخط النقل 132 من المنصورة فور مكسر الخشاف، ونأمل متابعته سرعة تنفيذ هذا المشروع كونه من دولة الكويت الشقيقة. ومشروع آخر من صندوق أبو ظبي للتنمية، وهو خط النقل برضه من الحشوة المنصورة الخشاف، وتقدمنا بهذه الرؤية، وكنا اليوم جلوس مع الأخ وحي أمان وزير الأشغال، وقدمنا له هذه المصفوفة والتي وعد بأنه سوف ينقلها ويتابعها مع حكومة الكفاءات. نعم. وإن شاء الله أن تخرج إلى حيز الوجود يرى الناس في عدن. نعم. وأن نحصل على هذه المحطات. نحن عندما نتكلم عن محطات لا نريد مبالغ إلى المؤسسة العامة للكهرباء، بل نريد من هذه الدول الشقيقة أن تولي المهمة وتتواصل مع الشركات المصنعة، وأن يرى المواطن في محافظة عدن بأن الأعمال بدأت على أرض الواقع من قبل الدول الشقيقة، حتى تكون هناك يعني الثقة متبادلة هم اللي يقاموا بالإجراءات، وإن مبالغهم راحت إلى الشركات التي ستقوم بهذه الأعمال. نعم. وتكون هناك يعني المواطن في محافظة عدن قد رأى هذه المحطات على أرض الواقع. هذا ما نعمل إليه في معالجة مشكلة الكهرباء. مشكلة الكهرباء من أهم المشاكل التي يعاني المواطن في محافظة عدن خاصة في فصل الصيف. نعم. هناك كثير من العجزة والمرضى والأطفال الرضع الذين يعانون من هذه، إلى جانب كل المواطنين، وكذلك توقف الخدمات في جميع النواحي عندما تنقطع التيار الكهربائي. ومحافظة عدن لم تحظى بأي مشروع استراتيجي منذ 25 عام. نعم. لحل مشكلة الكهرباء، باستثناء محطة المنصورة رقم 2 وهي 70 ميجا، وأيضا بدون توفير قطاع الغيار تم إخراجها خلال 6 سنوات، خرجت عن المقدمة والآن تم إعادة تأهيلها العام الماضي، وأيضا بدون قطاع غيار. لازلنا نبحث عن قطاع غيار لهذه المحطة حتى تستمر وعدم توقف. وكذلك الزيوت، الهلال الأحمر الإماراتي وعد بتوفير قطاع الغيار، ولا زالت الإجراءات يعني متابعة مستمرة مع الهلال الأحمر الإماراتي لتوفير قطاع الغيار لمحطة المنصورة. شكرا جزيلا لك سيدي الكريم. كان معنا الأستاذ مجيب الشعيبي مدير كهرباء العاصمة عدن، كنت معنا من العاصمة عدن، شكرا جزيلا لك. كما تلاحظ هناك يبدو خطة عمل لدى سعادة مدير الكهرباء في إنعاش القطاع الكهربائي. أريد أسألك عن أهمية الدور
المنظمات الاقتصادية الخليجية والعربية، البنك الدولي، المنظمات الداعمة من أجل إنعاش الاقتصاد والحياة الاقتصادية مثلا في عدن؟ خلينا نتكلم أول عن محور الكهرباء. الكهرباء الآن ما يقومون به الآن هو أنا أعتبره ترقيع. الكهرباء عايزة حل جذري، وإحنا قلناها قبل شوية إنه في أولويات للبنية التحتية. فالكهرباء الآن كثير من المحافظات فيها كهرباء مستأجرة. لاحظ مستأجرة، ها كيف؟ يعني جهات مستأجرة يعني تستثمر، وكأن احنا يعني كأن احنا فاتحين مخيمات في البر وقاعدين نجيب مواطنين نستأجرها، ما كان احنا بلد وعواصم. ايوه بس نحن الآن طالعين من حرب ساعة انا بكلمك اوكي. نعم. يعني انا معك في هذا الشيء، لكن احنا شوف ما مضى خلاص احنا نتكلم الان على يعني هو يتحدث لك بيقول كريتر 95%، المعلات 90%، ممتاز، التواهي 70%، لا هم ممتازين، هذا جهد يعني. هم لا شوف انا ما ننكرهم، هم ممتازين ورائعين وقاموا مجهود عظيم جدا. انا ما بتكلم عن عدن بس، انا بتكلم بقيه المحافظات. يعني احنا مش عدن بس، احنا فيها كثير محافظات، كثير ناس بيعانوا من الكهرباء. يعني تخيل المكلب يعني تنطفي 8 ساعات وتولع 4 ساعات وتطفي 5 ساعات، وهي منطقة ساحلية أيضا، يعني لا تقل حرارة ورطوبة عن عدن، وكذلك المناطق اللي هي وسط الصحراء مثل عتق وشبوة والمناطق هذه. سنأتي إلى خارج عدن. أريد أن تعود معي إلى موضوع الدور الخارجي للمنظمات العربية والدولية في إعادة الحياة إلى عدن. ممتاز جدا. هذه الأمور هذه تتم عن طريق، يعني من الذي يمد لنا يد العون؟ شوف تحدث هو أنه الإمارات وغير كذلك من بعض المنظمات بعض الدول ساعدت ووعدت في إنعاش قطاع الكهرباء. يا أستاذ غسان، القطاعات الأخرى ما الذي سيساعد؟ أنا أقول لك شيء يا أستاذ غسان، حاجة واحدة، يجب أن نساعد أنفسنا إحنا أولا. كيف؟ أولا يجب أن نساعد أنفسنا. الناس هؤلاء ما بيجون، يعني الناس هؤلاء ما بيجون إلا عندك يمدوا لك يدهم إن لم يجدوا منك الترحيب. لازم تكون عندنا لجان، ويكون عندنا شباب، ويكون عندنا ناس ذو خبرة في إيصال النقص هذه للجهات هذيك. الجهات هذيك ما بتجي لعندك، ما بتطرق بابك وتقول لك تعال يعني ايش تبغى اسوي لك، لا، لازم يكون عندنا احنا يعني جهة تكلف لهذا الشيء، جهة تخصص لهذا الشيء، تخصص لجلب الاستثمار، جلب المنظمات هذه اللي تكلمت عليها، جلب كل ما هو يخص ويفيد البلد. لازم تكون هناك لازم تكون في ناس، لازم تكون هناك في زيارات، لازم يكون هناك في تبادل الزيارات، لازم انهم هم كذلك يجون يزورونا الى عدن، يشوفوا الوضع عندنا في عدن. اذا شافوا الوضع عندنا في عدن مستتب وامن، تاكد كل التاكيد كل الامور هذه بتتم. نعم، وبتتم بكل سهوله. ترى انا اقول لك اياها. يعني احنا بلدنا، احنا بلدنا ولله الحمد فيها من يعني خصبة لأي استثمار، الجدوى الاقتصادية فيها عالية جدا، الريسك عالي جدا. أنا أقول لك إياها، الريسك عالي جدا في يعني عندما تتحدث عن الجدوى الاقتصادية، حبذا لو تفصلها للمشاهد. يعني الجدوى الاقتصادية ممتازة جدا، مناسبة جدا. ممتازة جدا. ما هو المقصود بهذا المصطلح؟ يعني أنت زي ما تفضلت أنه كل شيء عندنا نقص الآن. أيوة، كل شيء عندنا نقص، وليس كل شيء بتعطيك إياه المنظمات ومساعدات، لا. شفت كيف؟ في أي شيء في جهات بتعمل وبتعطيك وبتاخذ مقابل، هي ممكن تاخذ مقابلها هي من الإنتاج نفسه. فهمت؟ حتى شركة الكهرباء احنا ممكن نعطي الكهرباء، نعطيها جهة مستثمرة عالية جدا وتشكل لك الكهرباء كلها في جميع مناطق البلاد. نعم، أعود فيك إلى أيام هذا الكهرباء بس يعني. نعم، فما بالك عندنا أشياء قطاعات كثيرة ترى. لنعود معا إلى موضوع كيف كان يتصرف الميليشيات الحوثي وقوات المخلوع علي عبد الله الصالح في المنشآت الحيوية والاقتصادية في عدن في وقت الحرب. ضرب المصافي، ضرب الكهرباء، ضرب الاتصالات
يعني منصات الاتصالات، تدمير الاقتصاد واستخدام القوة من أجل هذا. هل الحوثيين يعني والمخلوع عفاش استخدموا ضرب الاقتصاد في عدن يعني أسلوب من أساليب الحرب؟ شوف احنا خلينا نتكلم على ما قاله عفاش يعني في السابق، كان يقول الوحدة والموت، فهو يعني هذا اللي يقصده، يعني هو طبق كلام الهيمنة والثروة واللصوصية أو يموت الجميع. هذا هو يعني حقيقة. الوحدة اليمنية كانت وحدة نموذجية، ستكون وحدة نموذجية. الوحدة اليمنية لا ينقصها شيء. الثروة السمكية لدينا، الثروة الحيوانية لدينا، الثروة النفطية لدينا، الثروة السمكية لدينا، الثروة الاقتصادية من جميع النواحي لدينا. عندنا مواقع استراتيجية لا تجد، قل أن تجد في أي منطقة في الوطن العربي. عندنا شعب رائع وممتاز جدا، عندنا أكثر من 25 مليون كله عملي، شعب عملي. والله العظيم لو أن الوحدة هذه قامت على أسس سليمة وممتازة، والله لن نصل إلى هذا الحد اللي احنا وصلناه. طيب. ولكنها للأسف الشديد يعني زي ما تفضلت أنت قبل شيء أنه هدموا كل شيء. طيب لو نتحدث فيما بعد عن موضوع الوحدة وكيف دمرها علي عبد الله صالح، وخلي الناس يعني يكرهوا مصطلح كلمة وحدة، حتى في بعض يعني الناس بدل ما يقول وحدة والموت لا تذكر لي وحدة والحياة يعني. وحدة. في عندك النظام الاستثماري أو الفترة السابقة، مثلا في فترة حكم المخلوع علي عبد الله صالح، شهدت نفورا للمستثمرين من البلاد، وعلى وجه الخصوص في عدن. أنت كاقتصادي ما السبب؟ ومن ناحية أخرى ما هو المطلوب منا إحنا من أجل أن نعيد هذه رؤوس الأموال والاقتصاديين هؤلاء إلى عدن؟ سؤال جيد حقيقة. المستثمرين في السابق ليس في عدن بس، في عدن وفي المحافظات الشمالية يعني كلها، كانوا ينصدمون بأناس يريدون المصلحة الشخصية لهم. يعني على سبيل المثال أنا أعرف شخص عنده مشروع كان رائع جدا وممتاز جدا، وتعب في جدواه الاقتصادية، يعني خسر كثير في الجدوى الاقتصادية إلى أن يوصل إلى هذا المشروع، وذهب طبعا إلى الجهات المعنية التي هم كانوا معلنين عنها أنها يعني أماكن مخصصة للمستثمرين. وهو كان حقيقة كان طموح جدا يعني هو. فعندما وصل إلى الجهة هذه أخذوا منه الجدوى الاقتصادية، قالوا تراجعنا بعد يعني فترة وجيزة ونعطيك الرد عن الشيء هذا. أخذوا الجدوى الاقتصادية منه، فبعد ما أخذوا الجدوى الاقتصادية منه بعد فترة قالوا له والله هذا المشروع سبق وغيرك، وهم يعني طبعا عطوا المشروع لشخص آخر، يعني صوروها وأعطوه إياه. هذه كانت جزء بسيط من سلبيات معاناة الماضي. ما نستطيع الآن الصفحة وأنا قلت لك إياها. شوف أنا كلمتك وقلنا لك الماضي، ننسى الماضي. الآن احنا يعني أولاد اليوم. شوف ما هو المطلوب منا الآن؟ أنا أسألك سؤال مباشر، ما هو المطلوب منا الآن من أجل أن نجذب رؤوس الأموال تعود إلى عدن وترجع عدن عروس البحر الأحمر؟ شوف أقول لك، احنا مش عدن وبس، كل اليمن. أنا أتكلم على مركز اقتصادي. المركز الاقتصادي عدن، أوكي. يعني زي ما قلت لك أول، إن احنا محتاج إلى لجان متخصصة، لجان تعمل بجد وإخلاص في سبيل هذا المشروع اللي أنت قلت عليه. وهذه اللجان عليها أن تذهب إلى المستثمرين أنفسهم، وهم كثر ومعروفين بالاسم وناس متحمسين إلى الاستثمار في عدن، وأنا أعرف منهم الكثير. يجب أن تكون هناك لجان نزيهة ولجان تعمل من أجل مصلحة البلد ومن أجل مصلحة عدن ومن أجل مصلحة الاقتصاد. تأكد كل التأكيد إن الوقت حيصير مختصر إلى أن، وزي ما قلت لك أول، أهم شيء الأمن والأمان. أهم شيء أن عندما يأتي المستثمر إلى عدن لا تكون هناك له أي منغصات، لأنه شوف المستثمر أو صاحب الرأس المال معروف في نظام الاقتصاد جبان.
نعم. ما جبان. هذا مصطلح هو يعني حقيقة يعني شوف، فهو يحتاج إلى أمن وأمان. شوف الأمن والأمان فوق كل شيء، الأمن والأمان يعني يجلب لك كل خير. الأمن والأمان هو العنصر الأساسي جداً في عودة رؤوس الأموال إلى عدن. نتابع الإيمان. الحديث معك سيدي الكريم بعد الذهاب إلى هذا الفاصل. أعزائي المشاهدين الكرام، نذهب نحن وإياكم إلى فاصل قصير ثم نعود. أنا الحر الأبي بوقف بوجه الخصم متحدي، ونفسي في يدي ربي يموتها ويحييها. نعم يا موطن الأحرار، ذا سيفي وذا عهدي، إذا ذبلت ورود الحرية بالدم نسقيها. هنا أرضي هنا وطني، هنا أرضي هنا
أعزائي المشاهدين الكرام، أهلا وسهلا ومرحبا بكم مرة أخرى إلى برنامج يوميات المقاومة. سيدي الكريم سعادة المستشار، وفق الوضع الذي نحن رأيناه بعد الحرب الذي ألحقتها الميليشيات الحوثي والأضرار الذي ألحقتها ميليشيا الحوثي وقوات المخلوع، وفق الحال الذي نحن نراه، ما هي المتطلبات الأساسية السريعة؟ تقصد المتطلبات يعني السريعة لإنعاش الاقتصاد مثلا؟ لإنعاش الاقتصاد طبعا، وإنعاش البنية وإنعاش. شوف، عندنا أمور مهمة جدا لازم نتخذها في سبيل الأمن والاستقرار لمدينة عدن. وهي أولا نستغل كل المساحات الكبيرة جدا هذه اللي موجودة في للمعسكرات، المعسكرات اللي داخل عدن، وترحيلها إلى خارج مدينة عدن، وجعل عدن مدينة اقتصادية مدنية بحتة ليست فيها أي مظاهر عسكرية. نزع كل المظاهر العسكرية من عدن وجعلها مدينة مدنية آمنة، ونستغل هذه المساحات الكبيرة من الأراضي زي معسكر بدر ومعسكر طارق، نستغل هذه المساحات في مشاريع، في بناء مدن، في بناء منشآت اقتصادية مدنية. هذا أولا. ثانيا يجب علينا الاهتمام بالشركات المساهمة، يجب علينا الاهتمام بالشركات المساهمة، ونفتح المجال لكل مواطن يمني وكل مواطن عربي حتى أو أي شخص في الشركات المساهمة لكي تقوم بالنهضة في عدن. الشركات المساهمة محتاجة إلى بورصة. أنت عارف البورصة؟ لازم تكون عندنا بورصة، يعني ليست شركات مساهمة عشوائية في أي لحظة تطلع يعني أسهمها إلى العالي وفجأة نجد يعني أسهمها نازلة وسط. فلازم تكون هناك في أمان للشركات المساهمة. نعم. يعني إحنا الآن نأسس من البداية، فطالما إحنا نأسس البداية نأسس كل شيء صح من البداية. نعم. سأعود لمواصلة الحوار معك حول هذه المحور المهم بعد أن نأخذ هذا الاتصال من صنعاء. معنا الصحفي عدنان الجبرني، أهلا وسهلا بك في برنامج يوميات المقاومة. أهلا وسهلا. أهلا بك أستاذ عدنان، كيف هو الوضع في صنعاء؟ الوضع في صنعاء امتداد للأيام الماضية والشهور والأسابيع الماضية، إلا أنه تصاعدت حدة الغارات خلال اليومين الأخيرين، حيث كثفت الطيران الغارات على مواقع ومنازل. بالتحديد الجديد هو أن الطيران يستهدف منازل قياديين حوثيين وقياديين موالين للرئيس المخلوع علي عبد الله صالح. هذه القيادات هي التي ساعدت وأسهمت في دخول الحوثي وتمكينه من الانقلاب على مؤسسات الدولة، ولذلك هي اليوم تدفع ثمن ثمن العمل التي قامت به ووصول الجائحة الحوثية إلى العاصمة صنعاء، ومن ثم ما مر به البلد بكامل جراء هذا العامل. الغارات اليوم تركزت بشكل مكثف على مقر الفرقة الأولى مدرع سابقا. طيران مخزن أسلحة لم يكن يعني مكتشفا ربما، وهذا الأرجح من قبل. كان الانفجار عظيما وهائلا ووصلت شباياه إلى جامعة صنعاء، وهي تبعد مسافة لا بأس بها عن مقر الفرقة الأولى مدرع. ضربات نوعية في الحقيقة هذه، خصوصا خلال الثلاث الأيام الماضية نفذها الطيران في صنعاء، واستهدفت في العمق الذي يضرب هذه الميليشيا تمهيدا لهزيمتها هزيمة نهائية إن شاء الله. بالحديث حول مخزن الأسلحة المتواجد في مقر الفرقة الأولى مدرع، هل كان متواجد من أول في مقر الفرقة الأولى مدرع أم من بعد أن استولى عليها الحوثيين؟ من خلال النقاش هناك من يرد أن هذا المخزن لم يكن مكتشفا من قبل لدى ميليشيا الحوثي، خصوصا أن هذه منطقة كانت منطقة عسكرية، وجزء كبير ومهم، فصيل مهم من الجيش كان يربط أو يرابط في تلك المنطقة. ومن الطبيعي أن تكون هناك مخازن أسلحة سرية كما هو المعهود. وهناك من يقول أن الحوثيون كدسوا هذه الأسلحة هناك من بعد دخولهم العاصمة صنعاء، لكن هذا الرأي أو هذا الاتجاه في تفسير انفجار هذا المخزن
تفندها مسألة أن الحوثيين أفرغوا كل المعسكرات، كل مخازن المعسكرات المحيطة بصنعاء داخل العاصمة صنعاء إلى بيوت ومنازل أشخاص موالين لهم، وبعضها أخرجوها إلى الجبهات، لكن لم يبقوا على المخازن تحسبا باستهدافها. فكيف أنهم يعودون لتخزين أو تكديس أسلحة داخل معسكر مستهدف من قبل الطيران؟ والأرجح أن هذا المعسكر. نعم. هل ما زلت معنا أستاذ عدنان؟ انقطع الاتصال بالأستاذ عدنان الجبرني. شكرا جزيلا لك أستاذ عدنان، لنا بإذن الله تواصل معك في حلقة قادمة. كما سمعت الأستاذ المتحدث أو المتصل من صنعاء الذي تواصلنا معه يتحدث عن انفجارات قصف محدد على منازل الحوثيين. هناك الأخبار تتبادل حول نزوح جماعي للمواطنين من صنعاء في الوقت الذي الحوثيين ما زالوا مستمرين في مطاردة النشطاء، مطاردة الخطباء، مطاردة الكتاب. كمان تبادلت الأخبار عن هروب لبعض القيادات الحوثية إلى خارج صنعاء وإلى خارج اليمن بشكل عام. ماذا يعني هذا؟ والله شوف أنا أقول لك، أنا حقيقة يعني ما عندي معلومة كاملة عن اللي حاصل في صنعاء حقيقة عشان لا أكون، ولكن كله امتداد للخطأ الأول. يعني هو الخطأ خطأ، يعني من جميع جوانبه هو خطأ. يعني الخطأ الأول ما هو يعني بالتفصيل، يعني ما هو الخطأ الذي تقصده؟ الخطأ الأول هو الانقلاب على الشرعية، الانقلاب على الدولة، الانقلاب على مكونات الدولة هي بداية الخطأ. فاستمرار الخطأ هو خطأ، فعندما يستمر الخطأ تنبعث منه أشياء كثيرة، فما نستغرب الأشياء هذه اللي تحصل. هذا أولا. ثانيا الشعارات أنا بقول لك إياها الذي طلعوا بها، الموت الأمريكا والموت الإسرائيلي. احنا اللي متنا، يعني الشعب اليمني اللي مات، لم نرى أمريكي واحد مات ولا يهودي واحد مات، على الرغم أن اليهود موجود في اليمن كيف، واحنا لا نؤيد طبعا ذلك. ولكن أنا أقول إنه يا أخي بدل ما تقول يا أخي الموت الأمريكا والموت لإسرائيل، قول يا أخي الحياة لليمن والحياة للشعب اليمني، الحياة والكرامة للأرض والشعب. يا أخي يعني هو يعني شعار على أساس الناس تردد وهو مرتاحة. أنت لو قلت والله بدل ما تقول الموت الأمريكا والموت لإسرائيل، قول الحياة والعزة للوطن. نعم. الانقلاب حصل في صنعاء في نعم. مقر الدولة، لكن الحوثيين انطلقوا من صعدة إلى دماج، في صعدة أيضا دماج، ثم إلى عمران، ثم إلى صنعاء وحصل الانقلاب، ثم انطلقوا إلى تعز والمناطق الغريبة من صنعاء، ثم وصلوا إلى عدن، والحرب اللي شنوها على الجنوب بشكل عام، وما زالوا إلى الآن يرتكبون الجرائم البشعة في تعز، في إب، في البيضاء، في كل المناطق. ما الذي يريد الحوثيون أن يحققونه من وراء تدمير الإنسان على مستوى اليمن والسيطرة على المشهد السياسي بشكل عام؟ ما حقيقة مش الحوثيين فحسب، يعني يجب أن نكون احنا كمان يعني ما نحمل كل الحوثيين وعلي عبد الله صالح، وأكثر شيء علي عبد الله صالح، أنه عبد الله صالح هو اللي بيده القوة. الحوثيين ترى ما بيدهم، يعني احنا نعرفهم الحوثيين، يعني ايش القوة اللي كانت معاهم. لكن الحوثيين يستلمون دعم من جهات خارج البلاد، يستلمون دعم من إيران، عندهم خبراء، عندهم مخططين للحرب. يعني احنا هذا الذي لا نضابه، ولكن اللي يقول لك هي يعني اتفقت القوى هذه، وخلينا نعتبرها قوى شر، انها تدمر البلد وتدمر مقتدرات البلد وتدمر الشعب وتدمر البنية التحتية وتدمر العلاقة بين الشعب اليمني الواحد، يعني عملت كل شيء هو سيء. والآن يعني تأكدوا يعني كل هل كان أنت شخصيا هل كنت مثلا متوقع أن الحوثيين الذي شن عليهم علي عبد الله صالح الحرب في صعدة أن يأتوا يوم من الأيام أن يقتلوا الناس في عدن وأن يدمروا عدن؟ لا والله حاشا، لأنه هم يعني في البداية كان يعني هدفهم عندما طوقوا صنعاء قالوا ثلاث مطالب، وكانت المطالب كلنا أيدناها. أنا واحد أيدت المطالب، إنه تخفيض الجرعة وتنفيذ مخرجات الحوار الوطني واستقالة حكومة إسقاط الحكومة. نعم، كانت هذه متطلبات شعبية، كل الشعب كان يريدها وكل الشعب وقف معهم حقيقة. لكن يعني بقدرة قادر تحولت المتطلبات
نعم. إلى لو ذهبنا أنا وأنت إلى محور شبوة، نعم. دعنا نفهم ما هو الوضع في شبوة الآن. الكثير من الناس يتساءلون ما الذي يحدث في شبوة. تردي في الجانب الصحي، في الجانب الأمني، في الجانب الإغاثي، في الجانب الإنساني. ما هو المشهد الذي يوجد في شبوة، الوضع الآن في شبوة؟ هذا أنت قلتها، تردي في الجانب الأمني والإنساني والاقتصادي وكل شيء. يعني حقيقة أنا أولا أحيي من هذا المنبر أبطال المقاومة اللي هم الشيخ عبد الله النسيري، الشيخ صالح بن فريد أولا، والشيخ عوض بن حسين عشيم، وأخي وصديقي الشيخ عبد العزيز الجفري، هذا أخي وصديقي حقيقة. نعم. وأحييهم حقيقة، وأحيي المقاومة معهم حقيقة. شوف أقول لك، أولا خلينا نتكلم عن شبوة يعني بصفة عامة. هي شبوة مثل الكتاب المفتوح، مثل الكتاب المفتوح، مثل وضعها الجغرافي تماما. شبوة هي الوحيدة اللي خاضت 12 معركة في بداية دخول الحوثي. 12 معركة؟ 12 معركة في بيحان وفي مرقة. دخلوا الحوثيين إلى شبوة ب6 ساعات. لا حبيبي، إلى عتق. لا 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 لا, لا. اللي يقول هذا فهو غلطان. خاضت شبوة 12 معركة. فين؟ في بيحان، وفي مرخ، أوكي، وفي المصينعة، وفي خمر مفرق الصعيد، وفي جو المسحة يعني الصعيد، وأخاضت معارض كثيرة ما أكثر. وشبوة ضحت بكثير من أبنائها. أبناء شبوة حاربوا في كل الجبهات، حاربوا في جبهة الضالع، وحاربوا في جبهة عدن، وحاربوا في كل الجبهات حاربوا، وفي جبهة عمران، في كل الجبهات حاربوا، واستشهدوا منهم أكثر من 500 شخص. وأنا أقول لك إياها، أكثر من 500 شهيد عفوا. شفت كيف؟ من شبوة في جميع المناطق. في عدن لوحدها استشهد فيها أكثر من 160 شخص في عدن لحالها. لا يستطيع أي إنسان أن ينكر هذا. خلني أكمل لو سمحت. نعم. خلني أكمل لو سمحت. كيف؟ أنا يعني مش يعني هنا لو أدافع عن شبوة مش محتاج إني أدافع عنها لأنها هي معروفة. يعني شبوة بكل ما تعني الكلمة. أما ما يحصل الآن في شبوة فيها، شوف أنا أقول لك، السلبيات دائما موجودة في كل محل. السلبيات موجودة. طالما في عمل في سلبي، في خطأ. طالما في عمل، إذا ما في خطأ معناته ما في عمل. ومن لا يعمل لا يخطئ. ومن لا يعمل لا يخطئ. شفت كيف؟ نعم. في خطأ. لكن عندما سلم اللواء عبد الله علي النسي، الله يعطيه الصحة والعافية، وأنا أوجه له تحيتي من هنا، الرجل لم يسند أبدا. شوف يعني خذها مني كلام، الرجل يعني ترك للأعاصير لوحده. أنا أقول لها بصراحة، كيف؟ رواتب ما في عندهم رواتب، الآن لهم 8 أشهر. أنا شخص اتصل علي، الموظفين بدون رواتب. الكهرباء عاطلة. شركة جاريكو ما أدري شو اسمها، شركة عندهم يعني جاريكو ما عندها قضاء غيار وإلى 12 ساعة، ومجهود شخصي. أقول لك مجهود شخصي علقت بعض الأشياء البسيطة فيها. نعم. ما عندهم المواد النفطية، ما عندهم يعني كل شيء عندهم ما فيش. لأن الوقت يداهمنا. سأعود أنا وأنت إلى هذا المحور. نذهب إلى هذا الاتصال مع الأستاذ مبارك العبادي من الجوف. مرحبا بك أستاذ مبارك. أهلا وسهلا بك أخي الكريم. أهلا بك أستاذي الكريم في برنامج يوميات المقاومة. سيدي الفاضل، ما هو الوضع في الحالي في محافظة الجوف؟ حياكم الله. يسرنا مداخلة مع قناة عدن لايف. هذه قناة عدن الفضائية. المقاومة. نعم. عدن الفضائية. نعم. الوضع الحالي في محافظة الجوف بالنسبة للمحافظة ومركز المحافظة الحزم وبعض المديريات، يعتبر الحوثي، جماعة الحوثي، ميليشيات الحوثي والمخلوع صالح هم المسيطرون الآن حاليا على مدينة الحزم. مدينة الحزم هي عاصمة محافظة الجوف، هي ما زالت تحت سيطرة الحوثيين.
نعم، مدينة الحزم والمؤسسات الحكومية اللي هو معسكر الجوف والمجمع الحكومي، بعض هذه المنشآت الحكومية هذه ما زالت تحت سيطرة الحوثيين. نعم. طبعا يعني قبل أن نتحدث عن المقاومة واستعدادات المقاومة، فقط أتمنى أن تسمحوا لي فرصة يعني نتحدث عن الجانب الانتهاكات الكبيرة يعني تفضل. الحوثي في المدينة. أصبحت مدينة الحزم وهي مركز المحافظة ناهيك عن بقية المديريات يعني ممكن نسميها مدينة أشباح، لا يوجد فيها أدنى شيء للحياة. كل عشرات الآلاف نزحوا بسبب تواجد الحوثي. الحوثي يعيش في الأرض يعني فساد، انتهك الأرض والعرض، فجر الكثير من المؤسسات، ويعني وانتهك ونهب كثير من المحلات التجارية ومنازل المواطنين. الحياة ممكن نقول أنها توقفت في مركز المحافظة، هي مركز المحافظة الحزم توقفت ممكن يعني ربما بشكل كبير، لا نريد أن نعطي نسبة ولكن بشكل كبير. التجار انتقلوا والجانب التعليمي توقف والجانب الصحي انتقل تماما. أصبحت الحياة في مركز المحافظة حياة مخيفة جدا والناس لا يطيقوها وانتقلوا ونزحوا إلى كثير من المناطق. طبعا الحوثي يستهدف بشكل كبير أن يتواجد في التجمعات السكانية والقرى والحارات بأطقمة وبالعنترية وبالشدة يدخل إلى هذه المناطق، يعني يتعمد أن يستهدف الطيران هذه المناطق، وهذا من يعني الخطأ الكبير والذي الناس تضايقوا منه، حتى أن المواطنين أقاموا يعني سدود في لبعض الشوارع بالحديد وبالأخشاب حتى يعني ينهوا أو يمنعوا سيارات الأطقم الحوثي من الدخول إلى هذه الحارات. لكن الحوثي يصر على هذا الجانب، مما أدى إلى حقيقة يعني ضرب لبعض المناطق السكنية من قبل الطيران. الناس يقولوا أن الحوثي هو المتسبب الرئيسي في هذا الجانب. نعم. بالنسبة للجانب الآخر أخي العزيز، هناك يعني الآن استعدادات كبيرة من قبل المقاومة الشعبية وأفراد الجيش الذين كانوا منخرطين في المعسكرات الحكومية والتابعة للدولة اليمنية سابقا. نعم. قصدي يعني أنهم كانوا منخرطين، ولكن الحوثي الذي أنهى هذه. فاليوم تجمعوا هؤلاء الأفراد بالآلاف في ربما نقول 3 معسكرات الآن تحديدا. المعسكر الرسمي واللي هو التابع لقائد المنطقة السادسة اللواء أمين الوائلي، وهو متواجد في منطقة رويد، وبجانبه أيضا نعم استمر واصل. نعم، بجانبه أيضا معسكر رويك وهو التابع للمقاومة الشعبية التي خاضت حروب كثيرة منذ 2009 تقريبا، وحتى لأنه معارك الجوف لم تكن من فقط من 2011 أو من فترة قريبة الأخيرة التي كانت من صنع الجوف. مقاومة الجوف الحوثي يخوض حروب من 2009 ربما 7 سنوات، وأبناء الجوف يخوضوا حروب مع جماعة الحوثي، والتي أدت في الأخير إلى انتهاك هؤلاء الأفراد الذين لم يكونوا متدربين على السلاح وعلى المقاومة كما حدث مع الحوثي الذي درب من 30 سنة ربما. أستاذ مبارك يعد لهذه نعم. أستاذ مبارك، عذرا للمقاطعة، أنت تحدثت عن نزوح المدنيين من المحافظة، إلى أين يذهبون؟ إلى أي المحافظات يذهبون؟ توزعوا أبناء الجوف توزعوا إلى إما صنعاء، وهي تعتبر حتى يعني في المرحلة الأخيرة منطقة خطيرة جدا أصبحت هدف كبير، أو إلى مأرب، إلى مناطق آمنة في مأرب. هذا بالنسبة للخروج إلى المحافظات الأخرى، لكن الغالب أنهم خرجوا إلى مديرية مجاورة، مديرية الخلق التي هي مديرية صغيرة وهي قرية الروض. في هذه المديرية مركز المديرية اسمها الروض. يعني نزحوا بالآلاف إلى هذه المديرية، مديرية الخلق ومركزها الروض. نعم بالآلاف. أستاذ يعني مبارك، كانت لكي لا يأخذنا الوقت، محافظة الجوف كانت من أول المحافظات التي استلمت دعما كبيرا من التحالف وكميات هائلة من الأسلحة، وتفاجأنا أنها سقطت بيد الحوثيين بسلام آمنين. الآن دعم جديد واستعدادات جديدة، هل سيتكرر نفس المشهد الأول أم أننا بإذن الله سنرى الجوف محافظة محررة؟ الجوف ستكون إن شاء الله محافظة محررة كما كل محافظات الجمهورية اليمنية، ستكون محافظة محررة بإرادة الله عز وجل، ثم بتكاتف أبناء الجوف، أبناء المقاومة الذين أصروا على العودة إلى محافظتهم وإلى منازلهم وإلى أرضهم وتحريرها من ميليشيا الحوثي والمطلوع صالح. الجوف يعني ما حدث في الماضي وما تحدث عنها أخي الكريم الآن هو كان له أسباب عدة، من ضمن الأسباب
خيانة من بعض أهل المناطق التي كانوا متواجدين في تلك القرى التي خاضت الحرب الأخيرة. يعني أشياء كثيرة ربما تكون هناك مداخلة لعلنا نجمعها ونعطيكم إياها في المداخلة، لكن اليوم هناك معنويات مرتفعة وقوية جدا جدا بإذن الله. معسكرات وأفراد الجوف عانوا من خروجهم، ولذلك أصروا على تحرير محافظتهم قريبا إن شاء الله. الأستاذ مبارك العبادي كنت معنا من محافظة الجوف، شكرا جزيلا لك. يتحدث الأستاذ عن معنويات مرتفعة، وكذلك المخرج يشير إلى أن الوقت يداهمنا. لنعود إلى محور شبوة وتعليق أخير. أولا أكلمك عن المقاومة، يعني ما يحدث الآن في الجوف وما يحدث الآن في المقاومة يعني في الشمال وما يحدث في الجنوب. شوف أقول لك، المقاومة في الجنوب هي مقاومة وطنية من أجل تحرير وطن، من أجل تحرير وطن. للأسف الشديد أن المقاومة في الشمال هي مقاومة أحزاب. موجودة الأحزاب في الجنوب، موجودة في الشمال يعني أبدا يعني في الجنوب لم يكن هناك شخص يحارب في الجنوب من أجل حزب، لكن كان الهدف يعني نكون واقعيين، كان الهدف هو ميليشيات. هل تعتقد أنت شخصيا أن في الجنوب شخص يحارب من أجل حزبه؟ لكن بدأت المقاومة في البيضاء قبل الجنوب، وبدأت المقاومة في الجوف قبل الجنوب. لا هي كانت وصلوا إلى العدن بعد أن تواجهوا في خبزة وفي غيفة أنا عارضك وفي بعض المناطق. أنا أعارضك. اللي كانت في البيضاء هي يعني كانت ما بين الحوثيين وكانت بين أنصار الشريعة وأنصار ما هو شعار الحوثيين يا سيدي الكريم. ما كانت يعني لتوضيح الفكرة أبدا كانت هي الشماعة الذي يدعيها الحوثيين أن اليمنيين كلهم دواعش وكلهم قاعدة وكلهم ما يعني مش هذا وضعنا، لكن أقول لك إياها. ما حصل في الشمال وما حصل بينهم، هم يعني فعلا بينهم بين ناس من القاعدة وظهروا على شاشات التلفزيون وسووا مقابلات مع جهات معينة كانوا قاعدة. لكن صحيح أن الجنوب يعني لم نكن في يوم من الأيام قاعدة أو داعش أو وأنت مصدق أن هذه هي قاعدة؟ هذه أنت تعلم أنها قاعدة من؟ هذه مصطنعة. أنت تعرف أنها قاعدة مصطنعة. طيب لذلك هم كلهم يعني يا أخي الكريم يا أخي الكريم لا تقطعني، أنا بقول لك إياها بحقيقة. الحوثي هو كان العدو اللدود لحزب الإصلاح، يعني صح ولا لا؟ أصبح الحوثي عدو لدود لكل اليمنيين. أيوة نعم، هو الآن شوف هم يعني حقيقة سواء كان حزب الإصلاح أو الحوثي أو كلهم هؤلاء في يوم من الأيام بتطيب الحوثي كانوا هدفهم الجنوب. يا سيدي الكريم هؤلاء أنت رأيت الأطفال كانوا في السابق قالوا علينا شوف كانوا في السابق. أنت رأيت الثكالى الذي دمرهم وقتلهم الحوثي. يا أخي قبل الحوثي أنت أوكي الحوثي يعني ما قصر، سوى اللي ما حد يسويه، ولكن اللي قبله كمان سووا أسوأ ما سواه الحوثي. اللي سوونا في 94 هم يعني حزب الإصلاح يعني كفرونا وطلعونا كفرة وملحدين وجلبوا لنا 20,000 من أفغانستان باعتراف أحد الأفغان من الأخوان المصريين إن احنا جلبونا من أفغانستان 20,000 من جنسيات مختلفة لنجاهد في الجنوب الشيوعية والملحدين مخلفات الاتحاد السوفيتي اللي كانوا هاربين. كيف؟ طيب وصلت فكرتك يعني يا أخي وصلت فكرتك. لنعود إلى محور شبوة وكلمة أخيرة. الكلمة الأخيرة أولا أنا أقولها، الشيخ الفاضل العم الذيب بن مسعد الخليفي، هذا الرجل عظيم ويعني ومن وجهاء شبوة حقيقة. نزل بنقاط 6. إلى أين نزل؟ نزل بها إلى أهل شبوة. إلى شبوة نعم. وهذه نقاط 6 حقيقة هي رائعة جدا، ولو أنهم يعني مشوا على هذا اللي ما هو يعني وضع لهم إياه، والله هم في خير. أنا أقول لك إياها حاجة، شوف يعني شبوة يعني مثل ما قلت لك كتاب مفتوح. أهل شبوة ناس معروفين بالشفافية. أهل شبوة يعني لو تختفي يعني دبة ديزل علم الناس كلها اختفت، بينما في جهات أخرى يا أخي في محافظات أخرى تختفي بوزات كاملة يا أخي ما حد يتكلم. كيف؟ زي ما أنت قلت وأنا قلت لك في السابق إنه السلبيات لابد من تكون، وبعد الحروب لازم تكون فيها ناس يعني يخللون بالأمن، يعني زي ما تقول إنهم يكون لهم وقت يعني مناسب إنهم
يعني يعملوا ما بدالهم في هذا اللحظة. لكن تأكد كل يعني تأكد كل التأكيد عندما يستتب الأمن والاستقرار. وأنا أقول لها دولة بحاح، دولة المهندس أو الأستاذ أو الدكتور بحاح، يجب عليها أن تنزل إلى هناك إلى أرض الواقع. إذا لم تستطع تترك المجال لغيرها صراحة. نعم. بكل صراحة خليني أقول اللي في بالي واللي في بالي الكثير هناك. نعم. شفت كيف؟ في مناطق تحررت. لماذا هذا الأماكن اللي تحررت ما يهتم فيها من قبل رئاسة الوزراء؟ لماذا ما ينظر لها بعين الاعتبار؟ منطقة حضرموت الآن، إيش منطقة حضرموت؟ الآن نحن لا نعرف هل هي حضرموت هي مع الشرعية؟ هل هي مع القاعدة؟ هل هي لا زالت مع علي عبد الله صالح؟ لا نعرف عنها شيء الآن. يتحدث عن هذا الكثيرين من كيف؟ نعم. فإحنا نريد الآن، الشعب يريد يعرف إيش مصير بلده. يريد من الحكومة، من حكومة الأخ بحاح، وأنا أحييه وأحيي على جهوده حقيقة الرجل بذل، لكن في تقصير كثير. نعم. تقصير كثير. أنا أقول لها يا أخي انتبهوا للأماكن المحررة الآن من أجل تكون نموذج للأماكن الأخرى أو المحافظات الأخرى التي لم تحرر بعد، ليساعدوا مقاومتها على يعني تحرير وصلت رسالتك. نعم. ومسؤولية الحكومة تراها مسؤولية جسيمة جدا. وأي حكومة ما تستطيع أن تلبي يعني مطالب الشعب تترك يا أخي الأمر لغيرها. يعني هل البلد ما وقفت إلا على الكم أشخاص هذولا؟ وصلت رسالتك سيدي الكريم. ونحب أن نذكر أن أبناء شبوة قدموا أقل التضحيات ومن أنبل وأشرف الرجال في طول البلاد وعرضها. كل أبناء الجنوب قدموا وكل من جميع المناطق. نعم. من جميع المناطق. بس نحب أن نشيد في التضحية لأبناء شبوة هو لكل الشهداء والرجال الشرفاء من كل المناطق. في الأخير لا يسعني إلا أن أشكرك سيدي الكريم على حضورك معنا، وإلى أن نلقاك بإذن الله في حلقة قادمة. أعزائي المشاهدين الكرام، وصلنا نحن وإياكم إلى ختام حلقتنا من برنامج يوميات المقاومة، وإلى أن نلتقي في حلقة قادمة نقول لكم إلى اللقاء ومساءكم مقاومة.